السلام عليكم. في فيديو جديد ان شاء الله غادي نشارك معكم اليوم هميزات غزاله في العبايات، موديلات شتوية، شي حاجة سخونة. شوفوا معايا واحد التشكيلة رائعة جبت لكم اليوم ان شاء الله. بالنسبة للمحل كيتواجد بالخيريه حدا مسرح مولاي رشيد، يعني الخيرية راها معروفة، القصريه غتسولوا على القصريه ديال الخيرية راها معروفة بمسرح مولاي رشيد، الرقم 65، ياك الرقم 65. غادي تجيو عند لاله امينه ان شاء الله وغادي تبرعوا بالهميزات. بالنسبة للتوصيل فين ما كنتو يصيفطوا لكم ان شاء الله السلعة ديالكم. غادي نخلي لكم الرقم الهاتف ديال صاحبه المحل ونبدا لكم باول article. شوفوا ليا اختي امينه نوريهم هاد العباية الاولى عافاك. نبدا لكم، شوفوا ليا اول موديل هاد العباية هادي كتجي في الزيتي، وهاد الطريزات هادو اللي كيبانوا لكم هادو في ال marron. شوفوا ليا الرشيمه كيفاش كتجي فيها دوك les strass. هانتوما البنات كيف قلنا هادو كيجيو فيهم هاد les strass وراهم شي حاجة qualité، هادو راهم ديال تركيا، السيدة تجيبهم يعني شي حاجة qualité خطيرين. شوفوا ليا الكميم هكذا كيفاش كيجي، هانتوما شوفوا الزويويقه يعني اللي كاينه في الصدر هنايا هي اللي كاينه في الكم. الخدمة راها متقونه والتويب هانتوما التويب راه سخون، يعني انا في الشوفه كيفاش كنمسو انا تنقول لكم داكشي اللي شافت عيني انا نبغي نشري هاد الثوب صراحة زوين. هانتوما البنات المهم غادي نبين لكم جميع les détails باش هكذا اللي كيبغي يشري يكون عارف اشنو كياخذ. كيجيو البنات فيهم واحد الجويب هنايا هانتوما فيهم الجويبات وكتجي هابطة بالسنيسله. شوفوا لي السنيسله كيفاش كتجي فنه فنه يا البنات. عرفتي الموديل في المباشر راه خطير، غادي نبعد لكم هانتوما كيفاش كتجي. واللوين الثاني ديالها شوفوا ليا كاين هاد الموف هانتوما شي حاجة خطيرة. شوفوا كيفاش كيجي رائع رائع والله الا في المباشر راه شي حاجة غزاله. ديما الحاجة يعني حتى كنشوفوها وكتلبس عاد كتعطي حقها في اللبس ديالها. شوفوا ليا وهادو les tailles امينه شحال كيكون من double XL 54 58 كاع les tailles فيهم، جميع les tailles يعني فيهم double XL يعني 3 XL كتكون حتى ال taille الكبيرة 54 حتى ل 54 راها كتكون متوفرة. دابا هادو فيهم هاد جوج اللوينات ياك نتوما باش تشوفوا الفرق البنات. شوفوا اللوينات شوفوا الطول ديالهم كيفاش كيجيو راهم طوالين تبارك الله. وبالنسبة للثمن 350، هادو 350 درهم. كيف قلت لكم التويب راه سخون تبارك الله، اللي كيبغي هكا عبايات عاديين راه كيكونوا متوفرين عندهم في المحل حتى هما كاينين. ندوزو نشوفوا الموديل الثاني. شوفوا ليا هكذا عباية جلابه، مهم اللي بغيتو. شوفوا كيفاش كتجي هادي هانتوما، هادي مخدومة يعني الطريزه زوقتها مطروزه، يعني هادي مطروزه. الناس اللي ما كيبغوش هكا les strass ها هي طرزه فنه ديال تركيا راه حاجة مزيانه و les grandes tailles. شوفوا ليا هادو ال qualité دائما ديال تركيا. هانتوما الطريزه راها مخدومة مزيان. شوفوا البنات يعني ما تخافوش منها راها ما هانتوما هانتوما راه ما تتجرح ما كتوقفش، يعني كيفاش ما كتخسرش ما هكاك. هانتوما في الكميم كتجي هاد الطريزه هادي يعني نفسها نفس الموديل اللي كاين هكا الفوق كيجي هكا في الكم تويب شي حاجة رائعة وراه سخيخن تبارك الله. هانتوما باش تعرفوا الخدمة كيفاش دايرة. شوفوا ليا يعني الطريزه ديالتها، شوفوا الطريزه كيفاش مخدومة. يعني الناس اللي كيعرفوا في هذا الشيء راه غادي يفهموا احسن مني. انا كنوريكم جميع les détails باش الواحد حتى لا commanda يكون عارف راسو اشنو خدا. توب بلاتي راه سخون حتى هو. شوفوا ليا هذا كيجيني بحال شوية راه بحال الشكل ديال هذاك ال manteau اللي كنقولوا ليه، المهم تقريبا غير باش نقربكم ليه شوية. رقيق يعني راه ماشي رقيق ماشي واقف، لا ماشي واقف راه طايح. كتجي حتى هي هكا بالجويبات هانتوما فيها الجويبات وكتجي بالسنيسله هانتوما. نبعد لكم شوفوا ليا كيفاش كتجي اللبسه كاملة. هانتوما شوفوا من الظهر كيفاش كتجي يعني simple هكذا من اللور. يعني les grandes tailles البنات راه كتلقاوهم متوفرين في المحل ما كاينش مشكل، جميع les tailles كيلقاوهم. شوفوا ليا بحال دابا هادي راها la taille 54 وكاينه حتى 60 54 وكاينه حتى taille 60. ها انتم البنات سكرينيو اللي عجبها شي موديل سكرينيه وتصيفطوا في رقم الهاتف اللي غنصيفط لكم، اللي غنخلي لكم ان شاء الله في صندوق الوصف باش هكذا تخليه لكم اختي امينه. بلاتي شوفوا لي هذا الموديل الثالث، هذا المهم راه تقريبا قريب لهذا اللي شفنا دابا، غير الطريزه اللي هكا مختلفة. شوفوا ليا. ها انتم كيفاش كتجي في الصدر، شي حاجة انيقه خفيفة والفن البنات كي قلت لكم. والله الا الخدمة راها غزاله. ها انتم راها متقونه، عرفتي راه ما مشنتفاش بحال هكا. شوفوا ليا كتجيب السنيسله ديالها، شي حاجة زوينه. شوفوا ال col كيفاش كيجي بحال الشكل ديال هكذا col officier. وشوفوا ليا الكميم كيفاش كتجي الخديمه ديالته. ها انتم موديلات البنات غزالين غزالين وشي حاجة ما ضيعاش في السوق. ها انتم شوفوا ليا الموديل كيفاش كيجي. وهذا كيف قلنا منين كيبداو في les tailles عفاك؟ يعني من 48، 46 حتى 50. من 48 حتى 50. والثمن؟ الثمن 300 درهم. دائما 300 درهم البنات. شوفوا لي البنات هاد العبايه، هاد الموديل هذا بقات فيه بياسه وحده، سرعوا الاستفادة من هاد الهميزات. شوفوا ليا كيفاش كتجي، ها انتم الكميم ديالها كيجي داك سكاي. شوفوا صبن ورد، يعني السيدة راه تتقول لك الخدمة ديال تركيا شي حاجة خطيره. انا تنقلب لكم الكميم باش تشوفوا الخدمه، يعني ماشي داكشي السواقي، ماشي داكشي خدمة السوق، شي حاجة رائعه. شوفوا هنايا كتجيب بحال هاد الموزونه هادي. ها انتم كلشي راه مخيطه مخيطه في الثوب، شي حاجة فنه. وهنايا كيجي هذاك السكاي اللي كاين في الكميم راه كاين هنايا في ال col. شوفوا لي ال col ديالها كيفاش كيجي هكا chemisier. وهذه la taille اللي كتشوفوا معايا 48، بقات حبه وحده البنات. ها نتوما سارعوا الاستفادة من هاد البرومو اللي كنشارك معكم دابا. وهذه الثمن ديالها شحال؟ 300 درهم. 300 درهم دائما. شوفوا ليا بقات بياسه وحده، سكرينيو وسارعوا صيفطوا الرقم الهاتفي اللي غنخلي لكم. ها نتوما كيفاش كتجي من اللور، راها évasée، شي حاجة فنه. شوفوا ليا متقونه والثوب راه جاي مطلوق وسخيخن ديال هذا الوقت تبارك الله. هذه راه كتجي évasée، كتجي مع الحزام. كاين هذا الموديل هذا، شوفوا ليا دائما الفورمة راها évasée. ها نتوما كيفاش كتجي طويلة تبارك الله حتى هي. شوفوا ليا الجويب كيفاش كيجي، عفوا الجويب، هو الجويب هكا بحال كيبانها مدفون، ماشي داك الشيء اللي. ها نتوما الجويب كيفاش كيكون. وهنايا شوفوا كتجي واحد الديكور هكا بحال شي ceinture، ونفس هاد الديكور هذا اللي كاين هنا هو اللي كاين في ال col. وال col شوفوا ليا كيفاش كيجي، ها نتوما شي حاجة غزاله فنه فنه. هاد السنيسله حتى هيايا شوفوا ليا، يعني شي حاجة انيقه معتبره. و les tailles ديالهم هادو شحال؟ بقى 48، 46. 48 و 46 هما اللي بقاو. سارعوا الاستفاده دائما 300 درهم ياك؟ 300. نفس الثمن. هذا الشيء كلشي اللي شفتو معنا دابا 300 درهم. وهذه كيف قلنا الفورمة ديالتها évasée. ها نتوما شوفوا ليا، سكرينيو الموديل البنات وصيفطوا اللي عجبتها شي حاجة تصيفطها اختي امينه. ندوزو لهذا الموديل. شوفوا ليا البنات هذه كتجي بحال شي غوب، يعني عباية style robe، شي حاجة فنه. هذه la taille 48. شوفوا ليا، شوفوا الخدمة كيفاش كتجي. شوفوا كيف قلنا الخدمة ديالتها البنات. هنا كتجي واحد الموزونه مخدومة فيها، ها نتوما راها ما تخافوش منها تحيد ولا تخسر ولا شي حاجه. وهنايا زوقتها، شوفوا كيفاش، يعني واحد الطريزه فيها، وهذه بحال مزغب. شوفوا لي هنايا، ها نتوما هذه طريزه منها كلشي، ها نتوما راها مخدومة مزيانه البنات. والسنيسله كتجي مدفونه يعني ما كتبانش. شوفوا كيفاش كتجي هابطة. الكميم شوفوا ليا كيفاش كيجي الكميم هكذا عادي. وهنا فيها هاد la ceinture هادي بهاد السنيسله، هاد الحزيم على هاد الشكل، يعني ديكور تيجي. ها نتوما التويب، ها نتوما تتشوفوه مطلوق، شي حاجة رائعه. وهذه évasée ياك؟ Évasée. ها نتوما évasée، يعني هكدي هذه تتلقى هكا وحده محجبة ماشي محجبه، يعني كلشي كيلبس معانا. موديلات غزالين، شي حاجة انيقه. والثمن؟ 300. دائما 300 درهم البنات. شوفوا ليا كلشي هادشي ب 300 درهم، موديلات تركيه ما ضيعاش في السوق والخدمة متقونه. جيو وشوفوا بنفسكم هاد les styles اللي كنصور لكم دابا. و les tailles ديالها شحال باقي فيهم؟ فيها 48 و 50. هادو بقاو فيهم 48 و 50. ودائما تيكون الجديد. دابا انا كنوريكم les articles اللي هما en promotion البنات. شوفوا ليا البنات هاد العباية كتجي هكذا style sport، يعني مع شما تلبسوها مع les espadrilles غتجي شي حاجة خطيره. شوفوا كيفاش كتجي فيها داك ال bleu والشويبي. شوفوا كيفاش الخديمه ديالتها، شي حاجة simple يعني ما فيهاش بزاف ديال التخربيق. هانتوما، وكتجي عرفتي انيقه انيقه واعرة البنات، يعني الحاجة حتى كتلبس عاد كتبان وكتعطي حقها. كتجي هابطة بالسنيسله، تويب مطلوق وسخون تبارك الله. هانتوما كيجي هاد الحزيم هكا في ال col كيفاش كيجي على هاد الشكل. وهادو هادي la taille 50. شوفوا لي كيفاش كتجي la taille 50، هانتوما شي حاجة رائعه. و la taille هادي قلت لي بقات غير هادي، شوفوا ليا بقات غير هاد la taille 50. سارعوا سارعوا البنات وصيفطوا اي موديل عجبكم، سكرينيوه وصيفطوه لاختي امينه، وان شاء الله غادي تجيب الجديد وغنصوروا لكم في المحل. ودائما 300 درهم، شوفوا ليا 300 درهم هادشي كله البنات، سارعوا الاستفاده. ها انتم البنات، هاد الموديل بقات فيه pièce وحده، هادي grande taille نمره 54، ياك؟ 54. لوين كيجي هذا في الزيتي والطريزه، يعني شوفوا لي الطريزات اللي فيه، الزيتي مع بحال ال doré، ياك؟ هذا doré ولا beige؟ beige. beige. ها انتم هذا الزيتي والطريزه كتكون داخل فيها الزيتي مع الباج. الخدمة ديالتها ها انتم راه الفن البنات، شوفوا لي، جيو وشوفوا توب وحكموا على الخدمة كيفاش كتكون. نفس الزواقه اللي هابطة هكا هنا في الوسط، ها هي كاينه في الكميم. شوفوا ليا البيسه معتبره ما كدورش، تويب سخون تبارك الله ديال هذا الوقت. كيف قلنا بقات pièce وحده، هذه ال grande taille. الناس اللي كيوحلوا في les grandes tailles عند اختي امينه غادي تلقاو الهميزات، والثمن دائما 300 درهم، ياك؟ 300 درهم البنات، لا غلا على مسكين، كلشي يتبرع معنا عند اختي امينه. ولدابا ما بقى ليا الا نودعكم، كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وهاد الهميزات تتنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. دائما كاين الجديد، اللي كيبغي هكذا عبايات عاديين يعني دوك الخفاف، يعني كاين اللي ما عندوش مشكل كيلبسهم على طول السنه، حتى هما متوفرين في المحل دائما تيكونوا، ودائما عندهم الجديد، يعني موديلات ولا اروع، الخدمة كتكون تبارك الله متقونه. نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد من الناس، واللي عجباتو شي حاجة يتواصل مع اختي امينه في الرقم اللي غنخليكم دائما كيف كنقول في صندوق الوصف. للتذكير، كيف قلنا المحل كيتواجد بقصاريه ديال الخيريه، راها قريبه لمسرح مولاي رشيد، يعني غير كتوصلوا لمسرح مولاي رشيد اللي سولتو على قصاريه الخيرية غادي يوريها لكم. غتسولوا على المحل رقم 65، راه قرابين الزنقة ديال الذهيبيه. وهذا مكان، نتمنى لكم فرجه ممتعة والسلام عليكم.